السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله مساءكم زوارنا الكرام. اليوم أيها الإخوان سنشرح كيفية امتلاك سكريبت موقع تواصل اجتماعي مثل الفيسبوك تماما. إذا دون إطالة سندخل مباشرة في التطبيق. إذا أولا يجب أن نمتلك مساحة الإنترنت. ندخل عن طريق السيبانel والكنترول بانل، يعني الإدارة. ندخل المعلومات الشخصية. إذن هذه هي الواجهة الرئيسية. نضغط هنا، نتجه إلى هذه الصفحة الأخرى التي تقوم بدور تحميل الملفات من على المكتب إلى هنا ليتم نشرها على الإنترنت. إذا سندخل هنا. إذا هذه هي ملفات السكريبت الخاص بالتواصل الاجتماعي مثل الفيسبوك. أنا حملتها لأنها تأخذ قليل أو البعض من الوقت. إذا سأريكم طريقة التحميل. عندما ندخل إلى الموقع الرسمي عرب اليوم arabtoday.com، ندخل إلى هنا سكريبت التواصل الاجتماعي. ندخل، هذه بعض الصور السكريبت، وهنا تقديم. إذا نحمل من هنا. انتظر مرور 5 ثواني. نمر على الإعلان. إذا نضغط هنا للتحميل. إذا دون الانتظار نضغط مباشرة ونحمل. أنا حملته من قبل، إذا لن أعيد تحميله. نمر مباشرة للشرح. إذا هكذا سوف يكون المجلد عندما نحمله. سنفك عليه الضغط بهذه الطريقة ليعطينا هذا المجلد. آسف، يعني كان عندي خطأ في تسمية المجلد عند التحميل، سميته تيست. لكم حرية تغيير العنوان. إذا سندخل، هذه هي الملفات التي سنحملها. إذا طريقة التحميل عن طريق ال FTP الخاص بالموقع، يعني هنا نضغط هنا upload. هنا سنحمل الملف، لكن يجب علينا أن نضغط الملف قبل تحميله، ويكون ملف زايب ليس رار وإنما زايب. إذا نضغط هنا فايل. إذا ها هو الملف، سنضغط تحميل. نضغط هنا، نختار الملف المرة تحميله، نبحث عنه. كما ترون هنا الآن يمكننا التحميل بعد الضغط على هذه الأيقونة. إذا سنضغط هنا ويتم تحميل الملف الأول الذي اسمه فايل. كما ترون هذا هو اسم الملف فايل. إذن سنضطر إلى تحميل الملفات واحد تلو الآخر لأنها كبيرة. إذن هذا لوحده وهذا لوحده.
يعني كل ملفات تحمل واحد ديال الآخر. بالنسبة لهذه الملفات الأخرى اللي ليست بمجلد نجمعها في ملف مضغوط واحد هكذا نحمله. سيتم إعطاء لنا جميع هذه الملفات غير مضغوطة. أما بالنسبة لهذا المجلد فمحتواه كثير جدا. الطريقة سهلة للتحميل. سوف نأخذ اسم الموديل هكذا ونضغط نيو دير كما فعلت أنا، فقط أضفته عن طريق الضغط هنا. نكتب هنا اسم المجلد، نضغط هكذا يتم كتابة اسم المجلد. أنا كتبته من قبل، إذا لن يتم إعادة يضاف. إذا نضغط عليه ونفعل نفس الطريقة التي عملناها بالنسبة للمجلدات الأخرى. ندخل هنا نختار على سبيل المثال 6 ملفات ونضغطها هكذا. إذا سيعطينا هذا المجلد، ونفعل هذا لكل المجلدات 6 أو 4 أو 2 أو على حسب كيف ما أردتم. فقط ألا تتجاوزوا عدد الملفات للمقدار أو المساحة المطلوب فيها في التحميل. إذا نضغط هنا. إذا كما ترون هنا يطلب منا أن لا يكون ما نحمله أكثر من 1204 كيلو بايت. هذا لن يتجاوز على الأكثر 10 ملفات أو 5 أو على هذا الشكل. إذا بعد انتهائنا من التحميل، قفلت كل شيء. بعد انتهائنا من تحميل كل شيء، كل الملفات، سنتجه سوف يكون لدينا ضروري أن نقوم ببعض التعديلات على بعض الملفات. دخلت باللغة العربية ليس مشكل. إذا نضغط هنا لنحضر هذه اللائحة التي يجب أن ننفذ ما يوجد بها. إذا سأفتحها هكذا. إذا جميع هذه الملفات يجب أن نعطيها تصريح 777 هكذا، 777 جميع هذه الملفات. إذا الطريقة سهلة جدا. سوف نأخذ مثال للملفين الأولين. هذا الملف، هذا الملف، هذا يجب ننتهي بها هناك. هذا نحتاجه. بالنسبة لهذا الملف فايل اتاشمون، يعني سندخل إلى فايل ونختار اتاشمون هكذا، ونرى إن كانت هناك بعض الملفات الأخرى في نفس المجلد في نفس الملف. نعم، هناك كاش CSS لوجو ميوزيك، كاش CSS لوج ميوزيك، هنا كاش CSS لوج
ميوزك. هناك أيضا جزايد فيديو سيسيون، جزايد فيديو سيسيون، وأيضا ستاتستيك والميوزك. إذا هذه الملفات الموجودة كلها هنا سنضغط هنا small. إذا أنا أعطيتها من قبل تصريح 777. إذا سوف تجدون أنتم هكذا. إذا هذا نسيته كاش، هذا سوف نعطيه تصريح 777 كذلك جميع الملفات. إذا نضغط هنا تم إعطائها جميع تصاريح 777. إذا هكذا لجميع الملفات. أما بالنسبة لهذا يجب أن نغير uncloud setting. ندخل من uncloud setting. اسم هذا الملف الذي من server set php server set.php، يعني كان يحمل اسمه نيو على ما أظن. إذا سنغير الآخر وأنا ليكون .php. لتغيير الاسم سنضغط هنا، يجب أن يكون على هذا الشكل. ستجدون هنا أشياء كتابة أخرى يجب إزالتها. نضغط هنا، نضغط رنان ونزيل الكلمة التي كانت مكتوبة هكذا ونضغط أوكي. إذا انتهينا من جميع الخطوات. الآن سنتجه إلى التثبيت. عندما ندخل يطلب منا، يعطينا رسالة Oops Firefox is not installed, please run the install script to get your. يعني الآن يجب علينا استدعاء ملف التحميل. استدعاء ملف التحميل يكون على هذا الشكل /install يعني /install enter على هذا الشكل كما ترون هنا /install. نضغط enter. إذا هنا يعطينا الصفحة الأولى للتثبيت. إذا التثبيت سهل تقريبا. سنضغط هنا في الأولى، ننتظر قليلا، يأخذ القليل من الوقت. إذا الكل صحيح. يجب مراعاة أن يكون PHP الخاص بالاستضافة 5 أو أكثر، ويجب الأخذ بعين الاعتبار جميع هذه الأشياء يجب أن تكون صحيحة. إذا نضغط، لأن هنا سوف نقوم بوضع معلومات الاتصال بقاعدة البيانات. إذا هنا سنعود ونضغط قواعد البيانات. سأضيف أنا أضفتها من قبل. إذا هذه هي، سأخذها database name وسأخذ local host و معي اسم المستخدم قاعدة البيانات، وهنا كلمة السر. نضغط stop.
الخطوة التالية. إذا كما ترون هنا يأخذ القليل من الوقت لأنه سوف يتأكد من جميع الملفات وتصاريحها والمعلومات الخاصة بها. كما ترون سيأخذ حوالي دقيقة إلى دقيقة ونصف على ما أظن. إذا الآن يبحث في الموديل يعني في هذا الملف. الآن يبحث في هذا الملف الضخم. لم ينتهي بعد. ننتظر. الآن يعطينا الصفحة الخاصة بمدير بمعلومات الإدارة، يعني معلومات المدير. إذا هنا فول مان سنقول شكل البرنامج يكون باسورد حرية الاختيار. لكم حرية الاختيار. سنختار 1 2 3 4 5 6. الإيميل الذي سوف يتم مراسلة المدير عن طريقه. إذن هذا هو البريد الخاص به. مكتوب هنا معلومات الخاصة بالعمر. إذا نختار البلاد. أنا من المغرب. نختار الجنس يكون ذكر. نضغط مرور. تم الانتهاء من تثبيت الموقع بسلام. إذن على فكرة هذه آخر نسخة. إذا نضغط view your site لنرى الموقع من الصفحة الرئيسية. إذا ننتظر قليلا بالنسبة للمرة الأولى. إذا تم بحمد الله تثبيت السكريبت بسلام. إذا سندخل بمعلومات المدير. كلمة المرور. إذا دخلنا إلى الموقع بدون أي خطأ. إذا كما ترون الموقع جميل، سكريبت جميل. إذا سوف ندخل مباشرة إلى الإدارة. إذا كما ترون هذه هي الإدارة الخاصة بالموقع. هي ضخمة ويجب سنتطرق إلى جميع هذه الأشياء في الحلقات المقبلة إن شاء الله. أولا هناك بعض الملفات التي يجب نأخذ الحذر منها كملف أنستال يجب حذفه على هذه الطريقة. نعود إلى كنترول بانل الخاص بالمساحة. نختار انستال. نضغط هنا ديليت يتم حذفه. إذا أنا لم أحذفه
فأقوم فقط بتغيير اسمي فقط لدواعي أخرى، لكن يفضل مسح. نضغط على ريفريش. تم إزالة الملف الأول. بالنسبة للملف الثاني إذن هذا تصريح يجب أن يغير، وهذا أيضا. إذن هذا سنرى في الحلقات القادمة إن شاء الله. فقط يجب أن قبل الانتهاء سوف نريكم كيفية تغيير ستايل. نضغط هنا. هناك العديد من التصاميم يمكنكم تحميلها من الإنترنت. إذن سنختار تصميم شبيه بالفيسبوك. نضغط أبلود. نزور الموقع. نتغير بعد. إذن الآن تم تحديد ستايل التصميم الجديد. إذا كما ترون بالنسبة لهذه القائمة سوف يكون لدينا شرح خاص بها لإزالتها أو التعديل عليها. إذن سوف نقوم سنخرج وكما ترون يمكن إضافة حتى الصفحات، يعني سكريبت موقع يعني متكامل من الألف إلى الياء. سوف نخرج لنرى الشكل من الخارج. كما ترون منظر جميل ويمكن التعريب. سوف نعربه في حلقة قادمة إن شاء الله. كذلك سوف نضيف عنوان خاص أو لوجو خاص. كذلك يمكننا تغيير كل شيء فقط من الإدارة وهنا. إذن انتهينا من هذا الشرح أيها الإخوان. شكرا لمشاهدتكم له، ونتمنى أن تتابعونا على موقعنا.